إلى ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسألكم لكم بما يلهوا به إنه عليم بما في الصدور والذي جعل لكم الأرض ظهورا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور ينتظرون إلا في أفمن